اول حاجة شنو درت؟ فقت، صليت، طلبت سماحة من با، عيطت ليه، طلبت من خوتي كاملين، خواتاتي، من الطبيب اللي معايا، من الطبيب اللي دار لي العمليه، الطبيب ديالي حتى هو شريكي في عملية ديال التجميل، حتى من عزيز، كلشي الناس اللي كانوا قرابين ليا طلبت منهم مسامحة وخديت القرار الصحيح وما غاديش نرجع فيه، لانه ما يمكنش ليا انا نخلق نغير خلق الله، والدراري الصغار كيتفرجوا فيا، وليدات اختي، عائلتي، الناس اللي في السوشيال ميديا، التيك توك، الدري الصغير عمره 5 سنين كنطلع ليه، واش غيسميني مراة؟ يسميني راجل؟ اش غيسميني؟ اش غيهضر هذا الولد؟ شنو كيفاش غيطلع؟ غيطلع معقد. واحد المحامي ديالي عنده مراتو بنت، قالت لها اش كتصور؟ قالت لها كتصور صوفيا طالون. هاد المغربيات كيحطوني الناس، كيبقاو يعايروا بينا بلادنا. شحال من مرة كندخل الفيسبوك تنلقى الناس براني، الدول ما نحسبهمش، تيقولوا وانتم عندكم طالوني. يعني وليت انايا مسبة لبلادي، وانا بلادي خط احمر. فقررت انني نتراجع ونحيد داكشي كامل. الحمد لله ما ناقصني حتى شي خير وما فيه حتى شي عيب، وما فيه حتى شي عيب. واحد يحلل راسو هو الاول وينقي راسو الى بغى الحلال. فما يمكنش انايا مغير خلق الله ونقول للناس اللي